السلام عليكم، مرحبا بكم عشاق جلابه بزيو الحره، عشاق زيت خيدر الاصيل اينما كنتم دائما. مرحبا بكم من بزو اقليم ازيلال. نبارطاجيو معكم الاشكال ديال الخرقة البزيويه اللي كتدخل يوم الجمعة. هذه طبعا تعاونية كنخدموا يعني احسن ما كاين في اللباس التقليدي، هذا معروف علينا. وهذا الفيديو راه خاص بالناس الذواقه، الناس اللي كيعشقوا اللباس التقليدي وكيبغيو يهتموا يعني بارقى ما كاين في هذا الزي الملكي، وكيبغيو يلبسوا شي حاجة اللي هي راقية. نبداو ما نطولوش عليكم. الاخوان اللي كيسولونا على سدف سدا gris، هذا gris بارد، سدف سدا simple، كيكون uni، ما كيكون مشرط ما حتى شي حاجة. حاول تزومي معايا شوية كما كتشوفوا، نحاولوا نبينوا لكم السمك ديال الخرقة راه رقيق، هذا بزيوي. الخدمة garantie اللي غادي نعطيكم من هنا تتبقى شي حاجة اللي هي ملكية. والناس اللي كيسولوني على الابيض، فالابيض الزواق رسمي، كيتسمى هذا زواق رسمي يعني ديال الميمه والخط واللوحه. هذا الابيض في الابيض كاين هاد الخرقة، وال blanc cassé في ال blanc cassé كذلك الزواق ديال الميمه او الزواق الرسمي. كما كتشوفوا الخرقة راه مليحة. والحاجة اللي نعطيكم من هنا garantie. اخواني كيسولوني على لون الصوف، كيبغيو جلابه بزيويه وكيبغيو يخدموها بلون الصوف، يعني ما تكون مكبرته ما والو. كاينه الخرقة هذه حتى هي دخلت اليوم، شي حاجة اللي ملكية تقريبا، راه بحال هذه اللي لابسه انا. وكاين هذا الخضر هذا بالصفر، تقريبا هذا الخضر راه شي 5 المرات اللي كنخدموا هذا اللون هذا. بالنسبة للخرقه البزيويه او الجلابه البزيويه، اللي بغى شي حاجة يسكرينيها، لان راه تقريبا كيكون اللون منه 2 او 3، بالاخص هاد الالوان من غير الابيض والكحل راه صعيب باش كنطلعوا نفس اللون. يعني الاخوان اللي كيشوفوا شي لون وكيبغيو بحالو راه صعيب باش نطلعوا بحالو، راه ما كيكونش 100%. هذا خضر داخل فيه الصفر كما كتشوفوا. طبعا دائما كنبقاو في اطار الزواق ديال الرسمي. والزيتي مغلوق، هذا راه تلبسو في هاد الشتاء هادي ان شاء الله. وبالنسبة لان راه رقيق تلبسو في المناسبات ديالك. واللي بغى شي حاجة سخونة راه كدير فوقو في واحد سلهام مثلا ديال الحبة اولا سلهام ديال المليفه، وكتلبسو في المناسبات ديالك وكتبقى مخفف. هذه كحل زواقه ديال شريتله، فيها شريتله واللوحه كتسمى شريتله، لوحة ما فيهاش الخط نهائيا. هذه راه خدمناها للاستاذ عزيز من مدينة الدروه، غادي نصيفطوها ليه ان شاء الله. هاد الخرقة هذه اللون خرقومي فيها بالصفر، زواق المهمات، خرقه اللهم بارك، شي حاجة متقونه. اللي بغى شي حاجة غير يتواصل معنا في واتساب. بالنسبة للخياطه راه كنتكلفوا بها وكنديروا ارق ما كاين في الخياطة، شي حاجة اللي متقونه وكنوقفوا على شغلنا بيدينا. ولا وقع شي حاجة في الجلابه كنتحملوا المسؤولية ديالها، كنقولوها وكنعاودوها، لان الجلابه كتبغي اهتمام والخياط كتبغي يكون فنان، واللي كيلبس هادشي كيبغي يكون لباس وعشاق وكيكون عارف المشاكل ديال هادشي والنخوه ديالو. طبعا هذه كحل في الكحل، زواق المهمات. الناس اللي سولوني على الكحل في الكحل كاين هاد الخرقة. بالنسبة لهادو هما اللي دخلوا اليوم ان شاء الله. وعاد شي حاجة ديال ال client راه يعني شي حاجة خدمناها sur commande، كاين اشكال كثيرة. اللي بغى شي حاجة غير يتواصل معنا. كما قلنا ندوزو لهادو ديال سيس ديال دكاله، هادو راه حتى هما مخدومين باليد، هادو حتى هما عندهم النخوه ديالهم. هادو كيطيحوا رخاص كما كتشوفوا. دابا هادي على رقه مشرطه بالصابره زيتيه واللوحه ديال الحبة غنخويه اللهم بارك. هادشي راه كيلبسوه نساء ورجال، وحتى الوزن ديالها راه خفيف. وهادي راه دايرة الكبريت لان الصوفه ديالها راه خارجه كما كتشوفوا راه خارجه. كاينه هادي ثانية بالزرق، زومي شوية باش تبان. هادي بالزرق شي حاجة راه ماويه. اللي بغى هادي راه تستافد منها صراحة، تستافد منها اكثر لانها تلبسها في الخريف، تلبسها في الشتاء، وتلبسها حتى في الصيف. في المدن الساحلية كيكون الجو عندهم بارد. ها هي على رقه، اللي بغاها مرحبا نخيطوها ليه اولا نصيفطوها ليه توب، يتكلف بخياطه راسو او نعطيوه النمرة ديال الخياط يكون في المدينة ديالو اللي يكون قريب ويوقف على شغلو ويدو، ما كاين حتى شي مشكل. هذه كذلك سده في سده، هذه راه بقاو منها جوجات حتى هي سيسيه، اللي بغاها تتكون مرخوفه في الثمن حتى هي كما كتشوفوا سده في سده simple. هذه ديال الحبة، الاخوان اللي سولوني على الحبة قريصه كاينه هذه خلاص. هذه راه خدمنا فيها اللوان هذا العام، دازت ال commande الاولى ديال اللوان خرجوا كاملين تبارك الله. المهم اللي بغى شي حاجة في اللوان في هذه غير قلنا اللون اللي بغى. بالنسبة للاخوان اللي سولوني على ال marron راه كنوجدوا فيه في هذه القريصه هذه. اللي بغاو اللوان راه غيدخلوا تقريبا غتدخل اكثر من 100 لون. في هاد القريصه هذه. هاد العام ان شاء الله غادي نوجدوا كلشي باش الاخوان اللي بغى شي لون غيلقى عندنا موجود بلا ما يبقى يتسنى. ومرحبا بكم. التوصيل كما قلنا راه متوفر الى جميع مدن المغرب وخارج المغرب، نهار او يومين تكون ال commande عندك. بالنسبة للخياطه اللي بغى نتكلفوا ليه صيفط لنا غير العبار ديالو وتهناو وينعسنا على جنب الراحة، راه غنصاوبوا ليه خياطة اللي راقية كما كتشوفوا. الخياطة اللي كنصاوبوا الاخوان راه شي خياطة هماويه، شي حاجة متقونه. مرحبا بكم والسلام عليكم.